السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد الطبق ساهل ماهل ديال البطاطا بالبيض، كيدار في مقله وحده وما تيدخلش الفران وتيجي لذيذ وساهل، بالخصوص الناس مثلا اللي تيكونوا كيقراو برا داخليا، مثلا ما عندهمش الفران وما عندهمش الماعن بزاف بحال كي كنت انا باش كنت تنقرا. فراه هذا الفيديو فهاد الوصفه هذه مثاليه وسهله وتصلح ليكم وتصلح حتى لينا حنايا بعد مرات في الليل منين كيجيك الجوع وما ما كتبغيش ديري شي حاجه معقده. فنتمنى يعجبكم الفيديو، نخليكم مع الوصفه. فبسم الله نبدا. كنجيبو مقله نديروها فوق نار متوسطه طبعا وكديروا زويته بلديه، وهنايا درت بصيله وحده حمراء مطقطقه رقيقه كنشحرها مزيان، كنزيد عليها مليحه وبزيره وكنشحرها فوق نار متوسطه دائما حتى كتبدا تدبل لينا ديك كتشحر لينا البصله، يعني اللون ديالها كيدبل. من بعد كنزيدو فلفله وحده خضراء مقطعه مربعات صغيره وفلفله وحده حاره، هذه اختيار ديالي، ما بغاش يديرها ما يديرهاش، حتى هما مقطعين صغار. فتنشحرهم كنسد عليهم شي شويه، كنخليهم غير يتشحروا ويطيبوا بحال هكا يدبلوا يعني يطيحوا. عاد باش كنزيد جوج بطاطات هنا مقطعين مربعات شويه صغيره وخضر ما مسلوقينش، جوج بطاطات خضر مقطعين مربعات صغيره، كنزيد عليهم الزعتر وورقه سيدنا موسى او ورق الغار، كنخلطهم مزيان وكنزيد شويه د الماء، ماشي ما كتغرقيهاش بالماء، غير شي شويه د الماء باش هنا البطاطا ديالنا غنخليوها غطيب. فكنخليوها كطيب مزيان على نار متوسطه دائما حتى كطيب لينا البطاطا وتينشف داك الماء خاصو ينشف. فمنين كينشف لينا الماء هنا كنقصوا العافيه وكنمشيو كنجيبوا واحد جوج بيضات، كنزيدوا عليهم واحد ربع كاس ديال الحليب مليحه بزيره سودانيه اختياريا طبعا، السودانيه اللي بغاها، وكنحك فيها شي شويه ديال الكوزه وتنخلط كلشي مزيان. تنخلط البيض ديالي مزيان مع الحليب والعطريه، وكنمشي كنديرو هنايا كنزيد شي شويه ديال الفرماج محكوك مع البطاطا. عاد باش كنكب البيض ديالي، تنكب البيض ديالي فوق المقله دائره عافيه مهيله، دابا نقصوا العافيه ما تخليوهاش مجهده. كنديرو كنعاود نزيد الفرماج من الفوق محكوك فرماج حمر وتنسد عليه. هنا الا عندك الفران دخليها الفران، الا بغيتيه يتحمر لك يولي بحال الكغاطا، سينو غير سديه عليها وخليها فوق بوطه فوق عافيه مهيله حتى كيطيب، وراه كيجي لذيذ بزاف وسخيخن وتيصلح في العشاء خفيف هكا، وبعض المرات حتى في الفطور الا بغيتي ديري شي برانش هكا في الويكاند هكا نهار الحد. نتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، وإلا عجبكم قولوا لي الا بغيتوا بحال هاد الوصفات هادو، عندي منهم بزاف وصفات ديال مقلات وحده ما فيهمش قوه الصداع وساهلين. خليوا لي في الكومونتير الا بغيتيوهم، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.